هقول لك على سر لو طبقته فعلا في حياتك فانت حياتك هتتغير بنسبه 180 درجه تحت اي ظروف ومهما كانت صعبه. والسر ده بقى هو بسيط جدا يعني ومعروف، بس اغلب الناس مش واخدين بالها منه. والسر ده بقى هو الثقه بالنفس، اللي لازم تبقى عارف ومتاكد كده ان دي مش حاجه زي رفاهيه كده وخلاص، دي حاجه ممكن تاثر فعلا على كل حاجه في حياتك. Emotional damage. لان انت وانت واثق من نفسك كده تقدر انك تاخد فرص اكتر، تبقى مش خايف كده انك تجرب حاجات جديده، وكمان تقدر انك تتكلم مع الناس بكل ثقه وبكل هدوء كده، وكمان الناس تسمع لك، وكمان انت بتبدا انك تبطل مقارنه مع الناس اللي حواليك. كمان الثقه بالنفس بتخليك هادي كده من جواك ورايق كده يعني، وبالك رايق حتى لو الدنيا عندك مش مستقره. ازاي بقى انت تقدر تزود ثقتك بنفسك؟ نخش في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. في حاجه في علم النفس اسمها الانتصارات الصغيره، والانتصارات الصغيره دي عباره عن انك تعمل حاجات بسيطه او حاجات صغيره تقدر انك تنجزها فعلا وتعملها. ووقتها هنا بقى مخك بيبدا انه يسجل كده انك قادر تعمل حاجه فعلا وقادر انك تنجز حاجه. وتاني حاجه تقدر تعملها عشان تزود ثقتك بنفسك وهي انك تتكلم مع نفسك كده بشكل ايجابي. يعني بدل مثلا ما تقول انا فاشل او انا ضعيف مثلا او مش قادر او انا تعبان، لا تقدر تقول مثلا انا هقدر، انا هذاكر، انا هتمرن، انا هبقى احسن. تقدر يعني انك تفكر كده وتتكلم مع نفسك كده بشكل ايجابي اكتر. وخلي بالك النقطه دي مهمه جدا، ان انت كلامك مع نفسك هو بيكون شخصيتك كده من صغرك، وبيكون شخصيتك وعقليتك. ولازم تبقى عارف ان الثقه بالنفس دي مش بتيجي من مره كده ولا مرتين، لا دي بتيجي بالتعود، وانك تعمل الحاجه دي كذا مره.